عندنا معلقة كبيرة من الكزبرة الناشفة المطحونة. هنا نقدر برضو نستخدم الحب، بس انا جايبة كله مطحون بقى عشان ايه، خلاص بنخلص وقتنا. معلقتين كبار من الكمون البودر، ومعلقة كبيرة من الكركم، معلقة كبيرة توم بودر، ومعلقة كبيرة شطة بودر، ومعلقة كبيرة من البابريكا. زي ما انتم شايفين المقادير سهلة جدا، هتخلي طعم السمك حكاية. اهم حاجة زي ما قلنا لو هنجيبها حصى، انا بفضل طبعا تبقى حصى، واروح محمصاهم وسايباهم يبردوا وبعدين اطحنهم، ده هيديكي نتيجة كمان افضل من البودر. يلا تمام، هنقلب دي كده بهارات السمك، هنقلبها كويس قوي قوي. اقدر كمان اضيف معلقه صغيره من ملح الليمون في تتبيله السمك. طب معلقه كبيره من الكزبره المطحونه، معلقتين كبار من الكمون البودر، ومعلقه كبيره من الكركم، معلقه كبيره توم بودر، ومعلقه كبيره شطه، وعندنا كمان معلقه كبيره من البابريكا.